بوح محمد الزول النايرة مربوحة كما الزول فلاك يا توسي زهير تشيلا النايرة مقازة زهيرنا. الزولك في الاوان عرب الوناس الزول فلاك يا جماعة، الزول فلاك الزول فلاونا وكنزولك فلاون دحميان امتي الله يبساكي ذناير غالي تنشطاح. هزول هزول ليليانا هزول فلام نايرة مربوح. ميا كما أزول فلام وسي نايرة مربوح كمني. بسم الله الرحمن الرحيم. لطيف لطيف. نادر بوخدميت والله ما ربان كيما ولاني كامي والله والله الله غالب شو نخدم ثورك. لطيف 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 عندك ملا كبيني. يا سيفاك ميتشل c'est grave c'est grave. با معليش حيث ما يستمع اي قبيلينا في قبيليين الزول مرة في الاول اسكوس مكاز السلام غاونا اسكواس لهنا اسكواس التلويث اسكواس دياوينك اين لها اسكواس دياوين الصحاب اي موضان اسكواس دياوين la liberté pour nos détenus قاعد يتوحبسن ديال البطل إلاق الاوان أدوان أرثوشو لينسان parce que c'est une souffrance مثلا ماشي ذاينك سهلا الحبس تسمني ضرا ولا غير وعداويك. ساكي j'ai passé toute la journée des tribunaux تبلوكي وقجونا كايدي تشغل. لطيف لطيف الحمد لله يا ربي. c'est le dernier live قلنا في فيسبوك داين c'est bon après فاش كاع نهضر après c'est terminé détail par détail. Alors ساكي j'ai passé ma journée دي توفيرت journée vraiment chargée. روح غسل الفرح مع غساكي مسير زيك mon producteur راح عقد باباس ميست درتيو راه درتيو قلان ديال الحبس دي 6 سن نض مع ساكي هذا تيدين سوفرانسن. En fin de compte le procès était reporté parce qu'il y a des grèves au niveau de la justice et tout. الله غالب. J'aurais aimé des frères, on va fêter ça dans le village, entre frères. Différemment. Je suis toujours solidaire avec mes frères. Surtout قاد نروح ندير الغلاظ وتنتجر مثلا تنتجر. On doit être à leur côté. C'est tout à fait légitime, c'est tout à fait normal. C'est notre devoir. C'est notre devoir de soutenir nos frères. ندير لك مثلا غير قنبد غير ثماس mais je précise bien اثمثلنا اثمثلنا ذا غربي ذا شرقي ذا l'essentiel ذا مزيغ وين يبغى لهنا وين يتقلبن في ثلوي ما وين يتقلبن في الشوال وين يتقلبنا في الكرة. il assume ses responsabilités. Je cautionne pas, je cautionne pas, je le dis haut et fort. وكاع دي سوالن يمذنن أذفغن أذحربن أذفغن الكرة أذفغن رقمن أذفغن سخسرني مثلا. وإذا كان كاين je cautionne pas. Fidèle à mes principes et jusqu'au bout je vais rester comme ça. نتبدل غير voilà. Alors ذا سكوس ان شاء الله هادي وين لهنا ثلويث راك les commentaires ولا تعدينا لا راه c'est bon, c'est démarré. Vive تمازيغت, vive كونوي اكن مثلا ذاكي راو تفاميلت يقعد روح روحك ولا ما كي يول طريق عباس كي ذا قزون. Bon, tout ça, c'est pour زعما me déstabiliser. احليت كي كنا ايوا كنا ارواسيف عما ينفغ نفغ noir sur blanc, noir sur blanc. فاضي تيدت ترى ما شو نتسرسر غاكي خاطر تاكي تنقارو تنون de la part de عميروش تاكي تنقارو تنون. Alors partagez تايت مثلا تستحي ثاني ديال ال partage باش نكمل اساكي la dernière couche. يلا كاش نبدل على les draps هاكي بدل les draps يضاك. Alors voilà, نعاود اسكواس هكا ديالهو, je vous promets ديالهو sur tous les plans. ماذا كدوغالا اري يمشو من كين يغدي يشجع ربي la Kabylie وكنا تسير ايوا كنا تاوين راه الخسارة ثمقرانت اساكي غير سنقارو pour moi 2021 ذا الناير ذا سكوسنا نتوكا ولا ذاكي تاك تاك تاك. Bon, ولاش ولا هذه دوسينا وكذا يبغانا دليل. Alors ما ذا ساكي تنقاروس تنقارو تنقورا بغيغ ال dossier كي الماك اتقفلا à la bonne date. Et la bonne date, c'est celle d'aujourd'hui. Parce que كذا مزيغ نك تشغل غير دفير نكور سكيدي بغارها نكور تشقا غير مذن الحبس نكور نقغارها نكور خداغارها تيقا ذاكي ياك ذ les pratiques نون امير تيسارها. D'accord, ça fait plus de 2 ans الحرب, la guerre. الحمد لله, ces derniers temps قراون j'ai gagné la bataille. Ça fait 2 jours, j'ai gagné la guerre, j'ai gagné la guerre, c'est terminé. لان كوني نكيني ماشي سكوي قادني تبان المقد صزكا كور تبع غير المقد صزكا وين يموتنا في رحمة ربي وين يموتن يموت. Alors ثورا بلي ومنا بلي ذاين تموت اكون رحمة ربي ايوسعت في الاول ثاني تساكين نناير nouvel an berbère امازيغ ثاني كل القبائل ونغلي راه ذي اللعب نون ثاني وين كي يكون يكون يحوربن خاصك كنت تشتغلي مدي دورار العجوبات الكذوبات فاميروس ما دو بريد نيكو بريد القراريس ذا بريد الساقي شو تربحن les mensonges نوان فانن داك الكذوبات نوان فانند ثوثم س les vidéos لاش ثوثم سرقمة ولاش ثوثم س la complicité avec CRN ولاش ولاش ثوثم اكو يسنت ثورة تبغى ما يدوثم même la complicité du pouvoir شو كورو دابا يستعدي مالا encore معليش نكيني اش قايد ربي يمكن تفضح كل عواير نوان يتخدم ماكو القبايل ثرام مسكين ال peuple kabyle ثرام traumatisé مسكين psychologiquement حتى bref وين ديك الشمل كانت غادي مفلاس les lives نون در الرقمات les commentaires نون در الرقمات اموسين اموسو نون اموسو الرقمات ماشي ذا موسو تروكزا. الحمد لله يا ربي كان من القبائل فقناون زرن داشو نك حربغكن حربغكن شتزديك شو بريد نتيتت العثبوري توحساب parce que pourquoi à cette seconde où je vous parle, je suis vraiment joyeux de ce que je reçois comme appel, de ce que je reçois comme commentaire d'encouragement. La Kabylie est derrière moi. كون ولاش دا شو ندير قيمة la Kabylie, zéro makiste. دي فرنسا quelques-uns, alors c'est foutu. اكون شتاقي معليش, mais je me rappelle comme aujourd'hui اسمي ايد attaqué préparé mais tout un coup avec la complicité de votre président et apparemment il ne le fait de la la complicité entre CRN et le MAK. Ahmed Bouakash, je lui tire chapeau, très intelligent. إذا قراون دان شاكا إذا قراون دي غاسة تهبزن فلاس أم يقجان أم يروش ينزا يروش يتنزور يرهان هاو إيه يا حسرة زمر ما تزلم encore quelques kilomètres, des milliers, des milliers de kilomètres avec vos mensonges, tout ça, c'est pas grave. Donc là, on est arrivé à la fin. À la fin de cette guerre, c'est aujourd'hui. Je vous garantis que c'est aujourd'hui, je mets fin à cette guerre de ma part, parce que je l'ai gagnée. La guerre, je l'ai gagnée. Je suis fier de moi. اش يعدى يعدى ضاضو parce que ça n'a pas réussi. القبائل ونتسلينا راه كل عجوبة تتخلقهم في الليل, c'est l'essentiel. Gardez انت كون كاين gardez les archives comme je l'ai promis. Tout ça, ça va être dans mon livre, vos noms, vos prénoms, vos commentaires, vos insultes, vos messages, tout, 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 tout. Et ça dans mon livre, livre qui va rester dans l'histoire. ويتسبب مرة العار ورسيغ. D'accord. Mais نيغاوند مي بدير كان الحرب كيدون نيغاوند سوس كان بابا أرداو نكسر سروال وكيش في غما سنة لا عمرو شاوني كسنا سروال. الحمد لله يا ربي بضو غالب غيبوليو اسمي نك moi personnellement استحى يسون والله استحى يسون استحى باللي يكون وين تهضر مستقبليت اش تقباليت تهضر ما تهضر ما لا تقباليت, c'est déjà un point important. تقباليت تكون لا كون شتا كون تهضر مستقباليت ماشي تقباليت تهضر واش تزمير مالا الزيت في اللون مليح قول غاوني غاون نردو نكسر سروال. ثورا c'est la quatrième fois يكون توالي dans des lives ما دي يهضر يون في اللون تتكسم سروال شو نقيم شو نرنوغ. Est-ce que مازال je vais perdre mon temps avec ce genre d'individu, ce genre de personne? ور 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 تربام ور تغريم ور تسينم ور تفهم ور سامنيف سدوك المك les défauts إلا نوك دي القاع ربي نجمع مثل. Alors لا شو ندير نغني كوانشتا. Alors j'ai pris ma décision de sage, c'est terminé. اسم نون jamais يعاود ادي فغ ذاك ميو ولا سميت تشكلا القبايل فقنا هناك ازرناك les derniers messages اذا سنشي كاع القبايل قاد سنشفون الا نوكاد راه يحوسنا في الشوالاكي فاش الهضره. Y a des gens qui m'ont contacté اميك la dernière vidéo فاش الهضره قاد اي السروال الغاشي وادي مثل البحر وتسمنعان وادي يروح الحبس كون ويتي ندير live ماشي لنك ها ثاقي va y avoir des conséquences très très graves في الشغل اما ذي فرنسا اما ذي الجزائر. C'est tout à fait légitime. تروحين عزيزيت تروحين وتروحون تالا اثتيتش الحوث, c'est les promesses de certaines personnes. روح كان ذاك نعاونك نخدم لك واغض الناس شو تبغى يدير غاد تسافر un jeune مسكين qui désespéré ذاكي تبرومي ما la lune تساوي مثلا تيستثني الحوث مساكين. تاكي c'est pas humain. تاكي تحسب فلاس grave, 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 très très grave. خاصك كان امذني يغلط. La preuve était pressée d'effacer le live, mais le live n'est pas effacé. Le live n'est pas effacé. C'est criminel. اش تخدموض 4 سنين كي تنقولا, c'est vraiment criminel. Regarde-toi bien dans la glace. تفقد منيك lâche plus que toi, il n'a pas de مداكليش. Il a voulu me répondre, mais il m'a pas répondu. Il peut pas me répondre. Quelques mensonges et les insultes, mais les insultes, ça fait partie de la culture du MAK et de Ferhat Mehenni en personne. Vous êtes tous les mêmes. Au cinéma, là, comment qu'il faut argumenter, comment qu'il faut parler avec les gens. Comment. Alors, quand je prends tout ça en compte, d acu i d-yeqqimen ad kemmleɣ yid-wen neɣ ad hedreɣ fell-awen d aṣubbu kan ara ṣubbeɣ iman-iw ɣer lqaɛa. En même temps, Leqbayel, ils ont besoin de moi deg wayen nniḍen, di ccna, dans des bonnes actions, ad d-yawin ayen ilhan di tegmat, di tdukli, am akken lliɣ zik. Ad uɣaleɣ kan ar umkan-iw, kenninu ɛzizen akken fell-awen, zeddigen fell-awen. Xulḍeɣ-ten raḥen-d fell-i, الله غالب, c'est la vie. زعما تخلط حاشا تون la merde تدرح fell-ak, c'est ce qui m'est arrivé, mais rien n'empêche وفكي غير افوس قوات مثل ولا قبايل ولاش واتي قبل نتاكي ولاش واتي قبل نتاكي عماين الرقمة. Ils ont fait des montages, ma photo, ils m'ont traité de tous les noms ودقار غير غشوك يدنن في الليل الحشيش ودي مقيارة وكذا الماك دوكي يبغى la paix يثمر تقفيليس. Alors كاين, c'est terminé, c'est fini, la victoire, je l'ai. هداكن j'ai réussi هداكن سلسس ثورا اخا دبنا ما كانش تروح الشغليض يقيم ثورا شو يقيم يقيم هذا le nettoyage اثجا. Bon, je sais qu'il y a beaucoup de ma fierté aujourd'hui اتصل les liveurs يقدر يخدم les lives, ils reprennent mes discours intégral intégral. Des fois, je ferme les yeux, je me vois, c'est moi qui parle. C'est toute une fierté pour moi. معليش, au contraire, كني بغير الحمد لله ثورا نك هدا كون يقيم كان nettoyage شو دي قيمن يقيم pour laver la vaisselle. Il y a d'autres qui vont prendre la relève dans ce combat contre ce mouvement séparatiste, terroriste, intégriste. ما كان عفات فما كيتمثل المذنك les makistes, adieu. Et non seulement adieu le MAK, même Facebook كيتمثل, je me retire. À partir de samedi, mes lives, ça va être sur YouTube. Celui qui veut s'abonner, il cherche la chaîne YouTube Amirouche officiel. هذا وين نخدم le lien. مرحبا يسون ذي يوتيوب نغني نشطح ادناف les projets قلاقل ادنا نسيولي تيكمات نقصرات ادهني الغشي وين يبغى نغديني اواليس ديالي عاشور اسنف كوالي عاشور نا normal ماذا كاكو دوان تدست برزاسك. Bonne continuation ديال les droits au mur ولا شو ندير ما نفع خلاص قيمة ثلاثة الاحوال هذا جا وين يبغى هذا يكمل la suite. Au contraire, c'est de bon cœur, le vrai travail خدمة الحمد لله يا ربي مازال les vrais دفاع 10 فلاك يا حبيبي. الزول فلاك. امشي لا ورويح. والله لاباس سعيد انك شمات فهمت ça va pas ياك ال moral نو ça va pas ياك ولكن والله ما عليها نهضر شطوح. امي. طيب على كل حال سيد ولا على الكل زعما كرا ديني عيدنا في هذا الحق زمر الصيب. ولكن الغير مليحة زغير comment c'est comme ça. نا كي يبدل اول كان mais وضع تسلل يبدل اول كان تعاد انت ما تسلل ما يتمثل اني ثاب. تسلل normalement يبدل اول كتعاد تسعة شطوح هكا اه نكازكا مع شور قلاص تشونجي complet امي الزرمد امي الزرمد يلحقك الوقت اللي يتجد الى تنس يشنشن بدلغ اكجيم ايه à partir de demain هذيك اللي حد بدلها اكجيم complet. نرجو كان دقيقة. non تي صغورك. ها انا ركيت مع لي براك نسلم مليح سيدي وفهم. اه oui. اكيد من ذن à partir de demain غادي changer complet. امي الزرم سنة ما قال زرم امي زرم الوقت تبدل كلشي. ديك الساعة الخدمة حد خدمة مقرص شطح هذا عاد خدمة خشيني كاري كاري كوتي أخدم الخدمة يعني كذا عدي مازال دابا لي غزيفات نجرى. Eh ben, bonne chance. سافتين تسدا غازرو يدا غاروش يدين وفاق وليدات الزحمة ثويق. Tu as raison. Tu as raison. Ah oui. تعدات السواعة مقرات توار مليح مليح. donc غور الله. لكن الحمد لله. Quelqu'un, ah non, tu n'as pas été touché plus que moi, quand même. Ah ouais, c'est des millions d'attaques. أرثورا مازال ثورة شاس الخدمة، c'est un message أسعدي راكو الغاشي. évitez والله رخاص évitez فيسبوك. فيسبوك كي حاشا تستعمر تيقجان. c'est fini. يوتيوب كاين je vais appliquer l'application je vais mettre l'application يقجان. y a pas de commentaires. y a pas de commentaires. يقجان. voilà نخدم تسنا كاكي تسنا كاكي. كادي قاسيزم. ما غافني ما غافني دماون. شطحني مشاش. non le prénom وذميو. ah oui bien sûr. non ثورا ذو عيون c'est bon déjà مخدوم على القارون مثلا وقيلا يا بني يرجع لي rendre hommage ساكي هذيك عطينا ديالي هنا بني عطينا كاع l'invitation j'espère كان ديالي بني دير كيما السلام عليكم كيفاش العجلان عبد ولا داك الشيء زريغ ذا شو الكوفيد صبر كان كيما c'est petite période تعدي. خاص عدا دوز فوق غرا بدا مهلك غرا ال physique مهلك على moralement c'est pas grave. دابا كاين اللي تعدى كان كيدير live كاين اللي كتعدى كان message سينا chaque jour تراجوتي في 8. Là, t'as pris la relève bien. هادو على gauche هادو على droite. Eh ben, très bien. ماشي افريد القفله تلحو mais اين الا ندير الفوسي ديال la gauche ديال la droite تحوش راه تواعيدي ولاش هو كي لأن ثورة وقدني كان اللي كانت تعدد عينو message ذكي ماشي لما كان يدور لا نويد يغفل لا نويد يغفل انا زكا نتشفر لا نويد يغفل انا زكا شاباتر زكا ان شاء الله ضغط خدمة الساعة دكواس الساعة ما إلا يولي وزغرا نواد ديالنا live الصبح غنحبسها الساعة دكواس d'accord عند رقيقة أتقرص مستغط وين يزمرن أدي مضروايا أكن يدار وا وا هكا وين يسال حاجة كفوس كيون أدي عدي هذا كاين كيشوس القارة يوجد نساء يقرا كنكوني يدلكني كسيني سي كي قصد توالين وين زمرنا الحاجة وين زمرنا الحاجة هي تيخدم ويتيخدم راه ثاني يمس ودورو ولا ركاز دير عمر بوضع يا ودي تورا اشور تشغال تدولن يا لا كابيلي كي طون جو القبائل ساكي مساكين ils sont terrorisés par ces personnes-là تورا داين داين فوكين il reste plus rien تورا إلا قات النجا تسجل في وحبسن parce que تورا نيتني يا غرا تكمل لك كي دير الرقمات ايوا غالا مي يقول غاس ناصر ذا كش غاسر ولا تكشني شر ولا نسنديري live شو دي قيمة سكيفي وين دي هضر نتورا في اللسان ولا دي هضر نتورا في اللسان اي سي رخيص ديك كيمانيس كاين لازم ما يتمتع ماشي ما يتمتع c'est fini عميروش ماشي على فلاسنا تهضر هكا تهضر في اللسان وتهضر وكاد يهضر في اللسان الاثنين يدسن. Ah bah très bien. Ah bonne continuation, moi je t'encourage, je suis là. Bien sûr. فهمت؟ ما يعجبك الحال كشتيني يعجبك ويعجب الحال ولا إذا هكا خاصك قدام دوك الوقت يعجبك الحال سيدنا زدت الدنيا يعجبك الحال الله يبارك ويعجب الحال كمل أغرصل. الصلاة كان مخدومة ذي العمر كذا يون ذي العمر صبغة قارو يونس ذا يون. C'est ça, c'est bien. ومازال هكا الحق. Il faut être comme ça. Voilà. Et ben كازكا كي الماك كي وكادي دي كاتنقل الماك كي وكادي يخدمني الماك ازكا كوماسي غاس نتكسر les masques. Ah oui, il a. Donc je suis algérien. سكرا بغينا toucher l'Algérie تهضر في الناس. Ah oui, bien ماشي sûr. الماك toucher l'Algérie ماشي تهضر هكا chaque jour في الماك. non ويا ويضني عاود نظن نات les propositions. اتصل خدمة خدمة اتصل خدمة خدمة ومازال شادو على خدمة سكوزكا اخويا اين الدنيا الله يبارك كنت في غيطاره بغا نلقى بزاف مثلا بزاف حباب ديال ال privé y a pas problème بغا اخويا نحبسو هاد ال privé ني نوارتي من جيجي ذاك القرن y a pas problème t'inquiète بصح pas y a pas de souci. كازكا commencer غتفكسر كازكا تفكسر ماشي تفكس العاره خاطئ تفكسر تفكسر وكي تفكس لكن وكي تعيش ما ميدي مزوغان. Eh ben, je te souhaite bon courage, hein. Fais ce que tu as à faire, hein. Fais ce que tu as à faire. ما كي ما لاقا كيديو اسمح لي ما لاقا كيديو من تحت قصيطه كيديوي الله غالب ما لاقا ديال كيديوي كيديوي القرص قبايلي قاعد لنا البوفر هذا تيفلوكين كامل كي جونكيس الور. ايوا ما عندك لك البوفر ميروش ما عندك لك البوفر ميروش كيما تعدي. لا كي قاعد لنا البوفر هذا كيما تعدي غتسوي الجور. ما هو هو الذي يخمم الشغل كاش عظم ما عندي تسوي الجور الشغل كي الخدمة الخدمة تبض على حديش كاين عمي ودي قيمة ودي قيمة ووال هاي ضم قصير قال علي عشر روح لي لهنا ça va با يشطو حزك ان شاء الله عليك علي نظام قاز تشاو. إيه هكا مثلا السلامة ون أسكوساكات نبدو on tourne la page أفين عدان أساكي j'ai pas prévu هاد السالير إمدانا parce que c'est un message c'est la conclusion بينك إقدران بينك عدان ماذا وكا ذاكي وكا 10 كيدي قيمنا كيدي فيسبوك أسينا فرحات أجما c'est tout un échec pour toi كتقابلو أمسرو يزكا فإنك كي تخدمو القبايل بني دير أجما غزو الفلاك أما كني ذاك الدنيا السلامة كشفاس العجلان. Tu ne peux pas monter, c'est pas grave. Si tu peux monter, ما بغيتش كاع l'invitation هاك رجعوا ما دير الحاجة كاع l'invitation était refusée يا بني دير. السلام عليكم السلام عليكم كشفاس العجلان يا حبيبي نعدى دوكسي نسند شي الكوفيد. Alors mon dernier mot, Farhat, tu auras tout ça sur ta conscience. C'est pratique. Cette stratégie d'une guerre psychologique, فات مثلا كي قبيليا باش باش دون كوزيك الدراع c'est un échec. والله c'est un échec. والله tu vas avoir honte de regarder dans la glace. الوحوش كي دبيض جعل سويدة كا تعدي جعل سويدة كا حمل القبايل صروح ضمنيك صروح صروح certains de la jeunesse en erreur إلى قرار في الله. ماذا كاينين à partir d'aujourd'hui bonus je passe sur YouTube pour ne plus jamais entendre parler des 10 يقيد يقيم نقرا كنت قيمم دي 10 d'accord à l'échelle internationale قيمم دي 20 يدون gros maximum. C'est ça le plus important. J'ai gagné la bataille. Par la suite, j'ai gagné la guerre totale. اسمي ثيوضان تبهدل من la Kabylie à ce point كنت كيهارا تبهدل من la Kabylie. اش ما يقدر قمنا غتمناسين سلموس ودنطيق ضرا معليش. إوا الساقي les militants كيتكسنا سروال ديال ال live أثني تسوالين يقبايلين يتغيمي en famille est-ce que ذيني لهنا تخدمو لعب فلاك لعب فلاك لعب فلاك mille fois بني يدير الثاني اجو en cours. عاد نسري بني يدير دقيقة ولا كيعيا غا ثاني كيشطح باغو. الو يا راك كاع بنيت تولي تولي ضد ولا معني ولاش participation en cours ولاش هاك ما ولاش ولاش هاي دايره كما تخصك la connexion هي sûrement هاك participation en cours normalement تكش مضبوط هكا مثلا. ايه abonnez-vous sur ma chaîne YouTube. On va faire des lives de solidarité, d'amitié, de نتنصا les blagues. ونبغى ديالها ديالنا وليسة ديالي. voilà سميت واكي واكي قرناس انيس ابدي روحك ربي مولاني كمين هاك ربي فرحات وقالوا السيد راه مولان باباك يماك الفرحات مهني روحك هكدا عاود تشرب كاع allez bye dégage de ma page. لي كاميلا تنميرتي اسكو سام ولا الكميني تقول زديقنا مثمنت. voilà زاهر بغيض الدينيض وليك سكايد l'invitation. voilà ولا ما مثلا در سوات سواس مثلا تبهديليت مرتقبيليت نيكو نشتا ولا تكسني سروال نسن زرير j'arrive pas j'arrive pas à croire صوضا ce point. Bon, là où je dis droit, un argument de menacer, de... On s'en fout, c'est ça la politique. Mais au point, je la connais au point. وانت vous avez tenté, ça n'a pas marché. شو نقيم تروح عاون كان قبريد نصفا قبريد نصاح وريد تقبيلي عمذا غاد تورقما اف القبايل اف تقبيلي تما عليه العتاب déjà pire que ça تما في العتاب دور بس كي يكون وين زعما كيكون يدمثلها ياك ولاش ولاش ما كيكون يدمثلها ولاش شو تستعملها. Vous avez choisi زعما cette pratique, cette stratégie يكون يوين droit au mur, vous m'avez aidé. تعاون مي عطاه لا وانت دو سنة قاعد parce que زرا بلي la fin s'approche فكنت تقرا غير ولا ذنك حرشه ما يهو عاون مي عطاس لو كان ودخل ما راك العجوبة ثني الكذوب امتى تجوجتي من الكذوبة لا يوت الحاجة كان الحمد لله يا رب تخدم راه في الناس تيديني في الليل يوت الحاجة ودني ما تنام انت دوك soit mes parents soit ma vie privée soit كلش كلش تنام اين كو يرزن امذان في النمثيل ويثرزن مارا ما قالت كان الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي اكل Kabylie avec moi الساكيدي توفيرت حسرة وحدي يا سيدي ساكي j'ai tenté j'ai pris le risque de marcher tout seul de faire اكو بويره à pied وحدي الا وين هادي حبسنا عسلا ما يزمنا لا الحاجة كاين وثيكون ربوتي دني هذا كيك الصرغن les 300 et quelques personnes de la Kabylie كاين كان ولد النمار لا عمي تيخدم ولا ذيك تيخدم ما ذيك ذوبة ثني عمي روشي شقعت ما تنساهاش وين ديك يا يا فرحات يا فرحات لو كان حمل غير موسويني لو كان اللي غدا terroriste مكتش لو كان اللي غ séparatiste مكتش والله حرز كبدو غدا على ال mouvement باش كيعاود كان تصرف كي وكذاك يا راه كاين روح تستعفو اسمو اموا اموا ترى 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 ال mouvement يطرضيق ماشي د العيب هاك شوالا كوز ما غاد نبقى ما سنتين راه كنت بهدل ماشي في الليل كاين والله قالناك تقباليت وين كحسبني يا زرم ذا فتات في العويرة كاك خدمان la Kabylie عقلك تنغيض la Kabylie. Tu te rends pas compte. Mais remarque, tu n'as pas le temps de penser au Kabyle. Tu as le temps juste, tu consacres une heure اللي تقباليت تي في اس نتشكد بشي طاح راه تدلهض دونيتيك دوين النظام. Ça, on le sait. خاطر un homme qui vraiment qui s'investit pour un peuple, pour sa Kabylie, pour son pays en général, أستي تعسى وكتي كذاك أين يضر نكتة قبيلي تدي نطق في الناس لا نتقد كان باش ديني ذابو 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 بوزو ذابو بوزو ذابو ذابو ينغى ذابو يسار ذابو باو هذا هو شو نتحفظ en dehors de tout ça, de parler du pouvoir pour toi criminel, c'est ton droit de le dire. Rien du tout. Je ne parle pas comme ça. De porter des accusations. Tu as toujours porté des accusations sur tes frères. وكذا كديس وكذا حراكوش ما تماثنيك وما تصور تورا العناية وانت مرتقب عامين ماشي ذا petits militants كي يقارن ديكيتش لي حراكوش الساكو غالب ذي قبيليين تبغي تروح تكشف دير الكرا دراع لا يا حبيبي ماشي كا. Tu aurais dû réfléchir avant. Tu aurais dû respecter les Kabyles début du Hirak. C'est son droit de participer au Hirak, c'est son droit de participer ailleurs. C'est ça la liberté de penser. ما تستسلم هذا شو وين نديرك وذيك ديريك نا غادي تسنو الفوضى كل عوير الا ندير دونيت jusqu'à quand tu vas comme ça? Tu vas où comme ça? C'est mon dernier live, alors il quelques phrases de plus dans 2 mois, c'est rien du tout. C'est trop. C'est quoi ton visage qui change d'une seconde à une autre? كسل غير كلا بربع العشية ونسندر غير dans un live هذا تيقارن كثر غير ما كيست أمير شي رقمت إلا وين رقمان كيني إلا وين رقمان كيني je me suis défendu à chaque fois يا ورقم غيره غلظ 3 fois زين سوفني إلى عقلي سوفني إلى عقلي 3 fois dans toute ma carrière. Mais الوحش le plus sage au monde vu que la pression تخدم في اللين ادي غلط ديالي نكرباني مولاني وتقدر على القبايل تقدر على القبايل في الكبار les 3 fois ني غلط كندم غاسنت mais grave mais غايب الله غالب الله غالب الله غالب صوضني الحيط et j'ai failli tomber dans le piège. Heureusement, moi je suis quelqu'un qui se rectifie rapidement. ما غلط قرار غلط ما غلط 3 fois كي ضربت صباحي القبالة داولا الساقي les 3 vidéos ناس توالي نبدا نسولتي مثلا ديال العامين ولا ودي يحمل سمحت لي mettez-vous à ma place quand tu reçois toutes ces attaques-là. اف يما كيما ظلنو تزريض راه اف بابا كيموت نصرصص يرغى وتسين راه قوم كاين واش تخدم قوم كاين واش تخدم السلاح تروح مثلا ديك داعي بي جي بي تاع كاب رقم غادي قجناكي وندم غير مثل درقم ندم في كون ويلي يسلال parce que عمرو ما تكيجيها عمرو يرقم راه عمرو يتمدو شي الحقيسه عمرو الفيستا وتمدو شي الغاشي. J'ai toujours été là, serviable à mes frères kabyles. J'avais des commerces à Paris ولا شي قبايل ونتشيرو ونسوارو ونبوانا مصروف. نيتني في كان يثورا لي ما جنيض غالا كي كتسلنا هادشي. وي قال la stratégie فرحات فرحات ماني tu vas dans la poubelle de l'histoire. تنام mon dernier mot. Je vous défie. Je vous défie. Je vous défie كلمة في اللام 10 قد يقيمن أو يسيدي ونتشكو. J'ai balancé un de mes frères kabyles. خدتها تفهموش الحاجة. Je suis plus intelligent. Je suis plus politique. وحملة قبيلي 8 مليار de fois خير. Je ne peux pas بالونسات مثني ولا ندير ديالو ولا شوين سنة ولا شوين سنة كل سنة سنة les responsables نوان ما بقى طوز كان بابا يتمثل ما سنة يون كاتب بالونسات صمد مجيد عقاد مجيد عقاد sincèrement خاص يرقمي تجرح حتى سوف الناس مدير الحبسي parce que تخدع مثل مجيد تخدع السمية لو كان دار كازني لا مسكين pendant 5 6 ans يتابع plus de 5 6 ans يتابع drapeau في خميس الماك روح المامي جدارمين انا سا مجيد دعنا كيقرا كي كنت قادر ناس كيني افاكا ذمتا ذمتا غفرحات مسكين. Pendant ces années-là, combien de fois مسكين il a reçu des convocations, il les a publiées sur sa page. Il a dit au moins un soutien. Il est بغا تهضر مثيلت لكن يا وداو لك صغار سروالك صغاون mais هذا تنقارو ذي العمر نون ولا في soutenu. J'ai même entendu le régionalisme نون il est de بويرة بويرة العرب. Le MAK, vous avez traité les militants makistes نتوفيرت بلي نخلطوا ذو عرب ولا هذه تسفريض اك توفيرت بقايت parce que كتشيني la grande حضاره مازالك les régionalismes ما كيعطونا. مجيد عقاد vous l'avez jamais considéré comme مجيد عقاد, c'est pas un politicien. مجيد عقاد يروح مسكين داش في comme esclave في ال mouvement الاول ساقاثاين ترى ماشي كتامل مسكين تتسومت ولا غير ولا يون يروح عرف مغبون كني ديما هذا يسيفك شي طاحو مصروف مسكين. مجيد عقاد الزوالي يجرح حتى ساو السلامة غادي في غازكا ما ذكون والسلامة كون يداوين يضعف إضاكي الفرح وما كون يداوين تفك غاونتي لكن ما سلام لله ما كون يداوين مخدم غير ثم غرا. Je m'appelle pas Amirouche parce que vous êtes des criminels. والسامرة مكان ديال la Kabylie والسامرة مكان ديال la Kabylie السلامة l'État il fera son travail وانت تسمي حالة ماذا وكذا كي لا ندير الحبس مساكين les innocents كي السلامة خصنا تفهم الدول نكرت واش ولي الانسان عمي رشدي كيما تسن je serai là الساقية زكا ما garantir يوث الحاجة devant tout ce monde qui regarde. Jamais ديفغيون jamais ديفغيون دوغال ال mouvement نون كان بوين ديفرنسي الحبس تشوكل parce que vous n'êtes pas un mouvement solide, vous êtes un mouvement de menteurs et de manipulateurs. سلي غير كان les lives تهضر مع وليد non جمال زعاد وديفان راه داين بوينت انت لو كنت تميز لو كنت تخدم طاح la politique لو كان surtout moi ويقاد يقرا le droit هذا هو نتفاهمان de quel droit de se prononcer جمال زعيم الرنت بالك كاين je suis convaincu à 99% il veut plus entendre parler de votre mouvement, il veut plus répondre. Apparemment يسولي مولانيش اني تقل خدمه في Alger, mais quand même l'Algérie, c'est un pays, non? ماشي دوكا دوكو نا اسمي سورة مورتنا ماشي المالي quand même ماشي l'Algérie الربع اما هذا وين هي وين. Oui, ils ont le droit de garder une personne 62 heures. 62 heures, وسولنا ريت واش وليت وزرنا ريت واش وليت ندير. Mais après 62 heures, obligé ديري لا obligé déclarer. فنقال مثلا بغيت فرنت ذاك ودي تجبد شو تفهم ثموت. Quelle image que vous voulez donner? Quelle image que vous voulez donner ce peuple algérien composé, bon, des militaires, des services de sécurité, d'intellectuels, de tout? L'image vraiment تفكير هذا وين ركز pendant un mois وتهضرنا في السنيدات انا l'époque ني بومدين. Pourquoi tous ces mensonges? كثير je vous confirme السيناريو جمال هذا mais j'en suis sûr يفغد سي الحبس يبغى دير سيغون يجبد ديما في الاول هي راه شفت تموت في غير هكا هكا كاع. كي اثاني je vous garantis كرا بوين دي فرنسي الحبس ولا يعاود غادي يدور الجرانوين خاطر y a plus rien, échec sur échec. اكون يرحم ربي وساعد في الاول جاكو ندير هنا تلويث قبايليين ناتي قبايليين الصحة يا ركازنا وين بنص les lives sur YouTube à partir d'aujourd'hui. ماذا واقي فيسبوك اثنج كان كاكي pour des publications. Pour le moment, non, ça ne m'intéresse pas. Parce que dans YouTube, j'ai le droit de carrément d'enlever l'option des commentaires. De les zapper complètement. مالك راه ما كاينش اللي يقيم ندير la page vérifier غاد barrière ما كاين يخدم. J'ai bloqué plus de 20 000 personnes. يا هي الحل الحل روح تسجل في الظن روح تسجل في الزيت وقت من وين. Voilà. Alors à partir de samedi, mon prochain live, ça va être samedi vers 21h. On le lien, on une affiche, le lien. Celui qui veut me suivre, ce n'est plus sur ma chaîne, sur ma page Facebook, ça va être sur YouTube. Merci إذا مجاز, je vous adore. إذا مجاز اسقوس مجاز توزيل العمر لهذا ثلوي.